السلام عليكم. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ تعالوا بينا نصلي على النبي ونبدأ فيديو جديد مع بعض. ولو عجبك الفيديو حطيلي لايك تشجيعا منك ليا. يلا نبدأ الوصفة. اول حاجة معايا بيضة، عليها معلقة كبيرة من السكر ونص معلقة صغيرة من الملح وربع كوباية زبدة سايحة، وهقلب الخليط ده مع بعض، ونص كوباية من الحليب ونص كوباية من الزبادي. هنقلب كويس كده. كوباية ونص من الدقيق، معلقتين صغيرين بيكنج باودر. هنقلب بقى كويس جدا يا بنات. ومعايا هنا كوباية من الجبنة الرومي كبيرة متقطعة صغير، وشوية من الزيتون المخلي. وهنقلب بقى، وهنجيب صينية كب كيك وهحط فيها ورق، وهنزل بقى بالخليط اللي معايا في وحدات الكب كيك دي. هقسم الخليط على الصينية بالشكل ده، وبعد ما اخلص هحط عليها من فوق كل واحدة قطعة من الزيتون كده. لو عندك جبنة موزاريلا حطي شوية. هكون مسخنة الفرن وانا شغالة يا بنات على درجة حرارة 180. مش بياخد وقت في التسوية، بيطلع بسرعة، بس بجد الطعم يستاهل. وصفة سريعة ومش هتاخد منك وقت، بس طعمها حلو قوي. متنسيش تحطي لي لايك حلو منك تشجيعا منك ليا، وصلوا على النبي المرة التانية يا بنات عليه الصلاة والسلام. ولو مش مشتركة اشتركي في القناة عشان يوصلك كل جديد وتنضم لعيلتنا مع بعض. هنقطعها مع بعض هنا علشان نوريكم من جوه هي قد ايه هشة وحلوة. شايفين؟ طرية جدا. افتحها لك كده بالسكينة، شوفي بقى من جوه عاملة ازاي. لونها فاتح وجميلة زي الكب كيك كده، بس ده مافن حادق. حطيه في اللانش بوكس للولاد او افطري بيه، وبألف هنا وشفا يا بنات. شايفة من جوه ومتحمرة من تحت، والطعم حكاية. هاخد بقى حتة الجبنة الرومي دي اكلها شايفين؟ صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. يا رب اكون بفيدك بوصفاتنا الخفيفة، واكون ضيفة خفيفة على قلبك ان شاء الله. يلا اشوفكم على خير يا بنات في فيديو جديد. مع السلامة.